ديما في مسلسل الليل خاصني نوض عنده، كل مرة خاصني نقلبو. بسم الله. الله يسهل عليك هاد بسم البركة. الله. كاينه تما اختي 30,000. الله يخليك. السلام عليكم. وعليكم السلام. لاباس؟ مرحبا. انا اختي لاباس بخير، صحة. هانية، لاباس عليك. مالو لاباس غرب؟ لاباس. سامحي هنا وتعود بخير، الصحة مزيان. أيوا، الحمد الله يبارك لله. فيك. انا اختي بخير. الحمد لله خويا. هذا هو الوالد. هو. الله يشافي مسكين. امين اخويا، امين. الله يشافي مسكين. الله يرحم الوالدين. يجيك ما الخير. كاينوضش. بس مرحبا. كاين، عطيني اختي شي كرسي، ما عطيني. تاينوض. واخا مرحبا. الله اكبر. هاد السيدة الخوت تواصلت معايا السيدة راه البارح وجيت لعندها مسكينه، جبت لها واحد جوج بوكي ديال ليكوش وقالت لي راه مسكين شاد الفراش، ولكن ما كنت عارف واش في هاد الحالة هادي. اجي اجي اختي بحال كنا حدا الوالدة. واخا، الله يرحم الوالدين. اجي اجي. سماه الله بعدا. حمو. عمي حمو. كاين عمي حمو. سلطان. فاش هضرتي معايا اختي قلتي لي انت راه ماشي باك، راه غير مربيه. غير مربيين. غير مربيينكم هما. تبارك الله. ربينا وخلق الله. ياك تبارك الله. خلق الله. وطلعت بنت الناس ياك؟ اي. الحمد لله. أيوا، الحمد الحمد لله. لله. سخرني لهم الله، اللهم لك الحمد. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد اختي نور. حتى هو باش كان صحيحته ما تيخطاش كاع الجامع. ياك. تبارك الله. الجامع نوض في الفجر تنحس به هو ناض باقي ما ودان تينوض. ما عطاش الله لا ولاد لا والو. ملي كانت عندي 10 سنين جا واه شوفي هذاك الشيء ديال الاولاد وهذا داك الشيء ديال الله سبحانه وتعالى، ماشي مشكل. الحمد لله. والمرت حتى هو ديال الله، يعني ربي كبير. بابا حمو. ما صهداتوش ديك الملايه؟ ما يصهد زعما هكاك؟ لا تيجيه البرد. هو. دابا تيقول لك غطيني واقيلا. الرجل ديالو راه منفوخين، مرات تيتنفخو مرات تيتفشو. ياك. ما عرفتش هاد المرض لا. يا، يا. دابا شفتي الا ما كيدير، ما كيسرحهمش. دابا الا ما قلبتوش ما يتقلبش. لا واش ما كيسرحهمش؟ ما كيسرحهمش. لا دابا راه جمعوهم. دابا هادي شي شهرين اللي جمعوهم. ما بقاش كون غير قلبتي النيت راه يكون واقيلا طاب على ديك الجهة. واخا، طاب دابا مدة 10 سنين هو ناعس بلا ما 10 نقولوا باش ديك سنين، الساعة باش كان كيهرب ولا. 10 سنين راه ما ساهلاش. هذوك النهار قلتي لي واش ما خداماش، واش غادي نخدم؟ لمن غنخليهم؟ وهادي اختي راها خدمة. دابا خاصني كل مرة نقلبو. هو دابا طاب، لا تبا بلاش، لا شوية، شوية. ضريتك. كنخسر في الفراش. خبان واخ. لا إله إلا الله محمد. بسم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. هذه هي الحالة ديما في مسلسل الليل خاصني نوض عنده، كل مرة خاصني نقلبو. بسم الله. وقالك أولنا ضعف وأخرنا ضعف. راه الصحة راه ما كدومش. راه كان صحيحتو، كان شي مسكين كاع حتى رجليه ما كيقدرش يسرحهم. لا والو، ما تنجبدهم ليه والو. صافي بانو، صافي، صافي. شي مسكين. دريتك. الله بانو، الله. صافي، صافي. صافي. صافي بانو، صافي، بلا ما تبكي، صافي، صافي، صافي. عندنا الضيف. سبحان لا، الله لا. العظيم. دابا مسكين ولا بحال الدري الصغير نيش. دابا هاكا كل ليلة وثقيل. لا حول ولا ما نقول قوة لكش إلا الثقل ديالو كيبغي يدير بحال هكا من كان المهم غير اختي، اش غادي نقول لك؟ اقسم بالله العظيم راه بحال هاد الحالات هادو الا كيضروا الخاطر. دابا لا ما قلبتوش ما يتقل. ها انت دابا غير في الليل تصور حنا من تنعسو دابا دارو خاصنا نتقلبو هكا. انا من راه تنتقلب بصح، تنحس بيه خصني نوض انا نهزو، ما تيخلينيش خاطر نبقى ناعسه. خاصني تنقول صافي غادي يكون حتى هو طار. هاكي اختي نور، هاكي. لا اله الا الله. هاكي واحد البركة هنايا. واخ. هادي اختي هاكي بعدها. صافي با، لا، لا، ما تبكيش. مسكين. عاد دافع عندنا. يا، ما تبكيش. يا ربي بسم الله. تخرجنا من دار العيب بلا عيب يا ربي. امين. هاكي الله يسهل عليك هاد بسم البركة. الله، بسم كاينه الله. تما اختي 30,000. الله سمعي. يخليك عليكم شوف يا كاينه تما 10,000 ديال ناديه من فرنسا، وكاينه 10,000 ديال عثمان من ايطاليا، وكاينه 10,000 ديال واحد السيدة حتى هي من الله فرنسا ما يرحم بغاتش الوالدين. سميتها تعرف. ربي يخلصهم بالحسنات. هذيك خذي الله بها يحن غير عليهم كما لي كوش حنوا علينا. ديالو والمسائل ديالو اللي غتخصو. وبالنسبة اللي كنتي راه غندير النمرة ديالك في الفيديو، الا كاين شي حد بغى يتصل بكم على حساب هاد العواشر يشري لكم شي عيد ولا هذا، غير بغيت نوصيك الله يسهل عليك. الا اتصل بك شي حد قال لك راه انا اللي صورت معاك الفيديو حكا راه صيفط لك شي امانه غنجيبها لك، عارفة خلاص. النمرة ديالي راه عندك، يعني الا غتصل بك انا غنتصل بك بالنمره ديالي. وحاجه اخرى الا قال لك شي واحد بغيت نصيفط لك حكا شي تلفازه شي ثلاجه كذا هذه حكا خصك تصيفط لي باش نخلص ترونسبور، هذوك راه غير نصابه. لا ما عنديش، راه عاد نتكلم اللي على دخل معاك شي موضوع ماشي هو هذاك. مبلوكيه. الله. واللي غيبغي يعاونك ديال بصح راه غيطلب لك السمية والكنية، لا اقل ولا اكثر، راه ما غيقويش عليك الهضره. الله يرحم صافي. الوالدين. الله يرحم الوالدين. وحتى انت راه الله يجازيك بخير على هذا الخير هذا، يعني راه هادو راهم واحد الاجر عطاه لك ما الله. نسيتش خيرهم، تما راه ربوني باش كنت صغيرة ما ايوا الحمد لله. وما الحمد عمرني لله. سمعت منه شي كلام د العيب. انا بغا داكشي باش ما بغيتش نمشي نخليهم صافي. ايوا الحمد لله. لا لا، شوفي، لا مشيتي خليتي مرا بحال خليتي واحد الاجر يقدر يغفر لك الذنوب كاملة ويقدر يكون سبب في الجنة ان شاء الله. عايشه الحمد لله هاد الساعة. الحمد لله، اللهم لك الحمد اختي نو. عمي نو كيعاون ربي. بالحسنات. الله يرحم الوالدين. الله يعاونك. مانو المرة ديال سي خاتي مرة اخرى. قيمة سوزيات. المرة ديال مرة اخرى ان شاء الله ونجي نشرب اتاي. بارك الله فيك، اكم يعاون ربي، الله يخلينا.